اليوم غادي نشارك معكم الشباكيه اللي كتجي رائعة ومجعبه كما كتشوفوا معايا، وسهلة في التحضير، كتجي رائعة كما كتشوفوا معايا، كتبقى هي ما كتفتت في الطياب ما حتى شي حاجة، وحتى الشكل ديالها كيبقى كما هو. عندي كيلو ديال الدقيق مغربل، زدت له زوج ديال الكيسان ديال العنبه ديال الزنجلان اللي كيكون مطحون مزيان، الا ما عندكمش الطحانه مزيانه غربلوه. من بعد كنزيد معلقه كبيرة ديال القرفه ومعلقة كبيرة ديال النافع مطحون، كنضيف كذلك نصف ملعقة ديال الملح، كنضيف معلقه صغيرة ديال خميره الحلويات وراس معلقه ديال خميره الخبز، ما ديروش بزاف غير شوية. من بعد كنبسسهم مزيان وكنزيد كاس الا ربع ديال الزيت وكاس الا ربع ديال الزبدة اللي مذوبه وربع كاس ديال الخل. غادي نبسسهم كما كتشوفوا معايا، وكنزيد كاس عامر ديال الماء الزهر. كنحاول ندخل المكونات كاملين مع بعضياتها، وكنجيب كاس ديال العنبه بطبيعة الحال اللي مذوبه فيه زعفران، تقدروا ديروا فيه.